السلام عليكم اخوتي، لاباس؟ واش اخباركم؟ نتوما على خير؟ بالصدفة طحت في هاد القناة ديال هاد الاخ منير دولي، غير يعني بالصدفة والله العظيم. داكشي اللي تنبحثوا عليه حنا المغاربة، تنقولوا علاش وكيفاش، وداكشي كله مسجل، كله بالفيديو، كله مؤرخ، متورخ، يعني متورخ بشهادات حيه. يعني غادي تدخلوا وتشوفوا. وهنا تعاود على التاريخ المنسي اللي فرنسا ما ذكراتوش والمغرب حتى هو ما ذكروش. يعني شيء زوين والله العظيم، شي حاجة عظيمة والله العظيم، بالاخص هاد الفيديوهات هادو. وانا خديت غير 5 دقائق. ديال المانيا كيفاش كانوا دايرين، وجميع الشركات الفرنسية اللي كتعرف واللي ما كتعرفش. انا في الاخر هدا 5. ميشلان الى اخره، كانوا تحت قيادة فيديو راه فيه ساعة. هما اللي كيسيروها. خدم ولا تاخذ قرطاسه في الراس، حتى واحد ما غيبكي بحال الا ما تكل. هادو ناس كيغوتوا لانهم استرجعوا حريتهم. هادو رجعوا بحرية. فرحانين انهم استرجعوا الحرية ديالهم. هذا هو الفرق بين المغرب والجزائر. السلطان. الفرنسيين هما اللي خارجين وسط بلادهم يغوتوا vive le roi، والجزائريين في وسط بلادهم هما اللي خارجين يغوتوا vive de Gaulle، vive l'Algérie française. عرفتوا ديك الفيديوهات العجيبة ديال Algérie française، Algérie française؟ على العكس، الفرنسيين خارجين يغوتوا vive le roi. شوف هذيك اللافتة شنو مكتوب فيها: gloire à sa majesté le sultan، المجد جلالة السلطان. كحال هنا الفرنسيين هذيك الساعة في الحرب العالمية الثانية هما اللي خارجين تينشدوا، ولكن للاسف ما كاتبينش هادشي في التاريخ. كاين في المتاحف، ولكن في الفيديوهات بحال هكا، ولكن باش يتكتب. ولكن هنا خاص المغاربة ديال ولاد المغاربة ديالنا ينوضوا يكتبوا تاريخهم الحقيقي. يعني ها هما دابا فرنسا ولات يعني تتخرج هاد الفيديوهات. اذا الخدمة على المغاربة يكملوا ما باقي باش يبينوا للعالم شنو المغرب. والله العظيم شي حاجه، شي افتخار كبير. وراه راه خديت منه غير الاخر ديالو، وغادي نجيب لكم واحد الفيديو تاني دابا غتشوفوه عظيم، تا هو ديال الجزائر، الحقيقة ديال الجزائر اللي قال على الاخ دابا tout à l'heure.